Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Déjà كيف ما قلنا في la dernière vidéo que à partir d'aujourd'hui غادي نبداو بلا préparation ou la correction des concours à partir de 2014 jusqu'à 2018 ou déjà غادي نبداو aujourd'hui ب 2014 وبالضبط بلا partie géométrie et perception. علاش اختاريت نبدا بهاد لا بارتي باسكو جو سي كو سي لا بيت نوار عند presque tous les bacheliers حيت ملي كتمشيو كتاخدو ان كونكور وكتحاولوا تجاوبوا على دوك لي كيسيون كتلقاو دي كيسيون عندهم غولاسيون بالاركيتكتور الوغ كو جو سي كو لا بلوبار ديالكم ما كيعرفش يقرا ان بلان بوتيتر كاع واش جامي سمع بان بلان شنو هو بلان ولا فاساد ولا كوب وما غاديش يعرف شنو هي ديك لا فاساد اللي كي كوريسبون لداك لا فيو اكسيتيرا. بزاف منكم ما عندوش ديك لا ريبريزونطاسيون اون 3D ما كيقدرش يفكر اون 3D. نو vous inquiétez pas هادشي كامل كيتعلم وان شاء الله ملي غنخدموا لي كونكور وغنعطيكم دي زاستوس وغادي تلقاو بلي فريمون داك لي كيسيون كيبقاو يتعاودوا كيبدلوا غير الشكل ديال لا كيسيون. يعني الا خدمنا ان شاء الله الكونكور من 2014 حتى ل 2018 ان شاء الله غادي تجيكم داكشي ساهل وملي غتمشيو الكونكور او موا غادي تلقاو دي كيسيون اللي عارفين لي ريبونس ديالهم وما تحتاجوش تفكروا بزاف وما غاديش تخلعوا حيت هاد لي كيسيون ديجا خدمتوهم عرفتوا كيفاش تجاوبوا عليهم عندكم لي زاستوس. يعني كلشي بين يديكم باش تقدروا تجاوبوا على داك لي كيسيون. نبداو بلا première question اللي فيها si dans ce triangle l'angle alpha mesure 30 degrés quelles peuvent être les mesures des angles bêta et gamma. قلنا باللي الا كان عندنا في هذا لو تريونغل 3 ديال الزوايا 3 ديال الزوايا وكانت عندنا الفا كتساوي 30 شحال يقدر يكون في بيتا اي غاما. كاينين دو ميثود. لا بروميير هي بازيك بالمات ولا دوزيام غادي نعطيكم فيها ناستوس. لا بروميير كيف ما كنعرفوا لا سوم دي زانغل دان تريونغل ايغال 180 دوغري. ما تحاولوش تعقدوا بزاف الامور غادي تمشيو وتبداو تغومبلاسيو بهاد لي فالور اللي عاطينكم غتجمعوا 30 مع هاد لي فالور اللي عطاتكم 180 هي لا صحيحه وتقريبا غتاخذ لكم 2 مينيت 3 مينيت على حسب نتوما والكالكول. خاصكمش تنساو انكم في الكونكور ما عندكمش بزاف الوقت داك الكو سي ام كاملو كيكون في 30 مينيت داخل فيها كولتور جينيرال بيرسيبسيون جيومتري كولتور على لاركيتكتور ار داكشي كامل اللي قلنا البارح كو سي ام كيكون في 30 مينيت. فريمون يفو با ديباسي 2 مينيت. صراحه انا كنفضل انكم ديروا 1 مينيت ولا 1 مينيت et demie par question voire 2 مينيت ماكسيموم. هكذا غادي تقدروا تاخدوا الوقت ديال كل كيسيون. ملي تشوفوا راسكم فريمون ديباسيتو لي 3 مينوت صافي وقفوا في داك لا كيسيون وسيروا لون اوتر كيسيون حيت كتبقاو تضيعوا في الوقت وانتوما ماشي دابا كتقلبوا على تجاوبوا على كلشي ما كتقلبوا على بزاف لي كيسيون اللي تخدموهم يكونوا عندكم بيان سور صحاح باش تقدروا تهزوا ان شاء الله وتمشيو ليكول ديالنا. في لا دوزيام ميثود شنو عندنا واحد ان استوس اللي نقدر نعطيه لكم. انا ديجا فاش شفت هاد لو تريونغل اول حاجه بانت لي سي كو بيتا سي ان انغل دروا جي اليميني هاد لا بروميير لا دوزيام لا كاتريام مشاو لي بقات لي سوف سي اي او. هادي غتجيني بلو رابيد باش نكالكوليها اوليو باش نبقى نجرب هادي وهادي وهادي كاملهم نجربهم غادي نجرب بواحد هاد لي دو لا بروميير اي لا دوزيام غادي نلقى بيان سور لا بون ريبونس. كاينين دي بيرسون اللي ما غادي يقولوا لي انا ما يمكنش نعرف هادي ما بانش لي انا اونغل دروا. الى يقدر يكون عندكم كوس نكار ديوه معاكم سي جامي ما كانش عندكم داك النهار ولا وقع شي حاجه ونسيتو تقدروا تستعملوا الورقه ديالكم. يعني ملي كيعطوكم الورقه راه في القند ديالها راه سي ان اونغل دروا فيها 90 دوغري. باش نشرح لكم ها هي كتكون بحال هكذا. هاد لونغل فيه 90 دوغري ملي غتحطوا على داك لونغل غادي يبان لكم بيان سور واش سي ان لونغل دروا او با.
Après, donc la bonne réponse c'est C. Donc, nous avons la deuxième question. Une famille achète un terrain représenté par un rectangle de 11 mm sur 13,2 mm. La dimension réelle du terrain sont 33 mètres et 27,5 mètres. Quelle en est l'échelle de représentation? Donc, on a plusieurs choix. Alors, je sais que la plupart ديالكم ما عندوش une idée كيفاش يقدر يجاوب على هاد la question, mais تقريبا l'échelle راه sûrement غادي تستعملوه ان شاء الله pour les étudiants اللي غيدخلوا l'architecture غادي تكون شي حاجه اللي بازيك غادي تستعملوها في حياتكم كامله en tant qu'étudiant ولا architecte ان شاء الله. دونك غادي نشرح لكم ونعطيكم لاستيوس باش تقدروا تخدموا بحال هاد لي كيسيون. اول حاجه غادي نعطيكم ان اكزامبل. هذا كنسميوه 1 sur 100 كيتسمى l'échelle 1 centime. دونك شنو هو l'échelle 1 centime شنو كتعني اصلا هاد 1 sur 100؟ دونك اللي كتعني هو ان 1 سنتيمتر ولا 1 مليمتر في الورقه كتساوي 100 سنتيمتر ولا 100 مليمتر في لا رياليتي. اتونسيون خاص يكونوا لي ميم زونيتي. ردوا لبالكم الا درتو هنايا سنتيمتر خاص هنا يكون سنتيمتر، الا درتو هنا المليمتر خاص يكون هنا المليمتر. حسبوا بلا ميم يونيتي وابخي تقدروا تحولوا داكشي اللي بغيتو. دونك نعاود ان ملي كناخذوا واحد الورقه فاش كنعبروا فيها كنعبروا واحد الخط ولا واحد لابارتي وكنلقاو فيها 1 سنتيمتر كتعني باللي في الواقع كتساوي 1 متر اللي هي 100 سنتيمتر. باغ اكزومبل خديت واحد الورقه ديالي وعبرت في واحد لابارتي ولقيت 3 سنتيمتر. دونك اوتوماتيكمون بلاشال 1 سنتيم شنو نقول باللي هاد 3 سنتيمتر في لا رياليتي ال ريبريزونط 300 سنتيمتر اللي هي 3 متر. يعني الا كان عندي واحد الحيط فيه ولا جو سي با انا واحد لا ميزور كيف ما كانت في الورقه فيها 3 سنتيمتر في الواقع غادي راه كتساوي 300 سنتيمتر اللي هي 3 متر. هادشي اللي كنقصدو به بلاشال 1 سنتيم وراه سي فالابل بوغ كاع لي زيشيل. يعني الا كان عندك هنا 1 2 سنتيم هنا غادي ديما كتبقى 1 sur 200 1 sur 300 1 sur 1000 1 sur 2000 فواغ عندنا بزاف لي زيشيل. باغ اكزومبل هادو اللي عطاكم هنا ديما كدير 1 وهنايا كتجي كتحط اللي عندك في هاد لابارتي. يعني عندك 100 غتكتب 100 عندك 200 غتكتب 200 عندك 2000 غتكتب 2000 كالكو سوا داك لو شيفر اللي عندكم كيتحط. غير فات اتونسيون كيف ما قلت خاص تكون ميم يونيتي. ابخي كتقدروا تحولوها للمتر ولا الكيلومتر ولا على حسب هما شنو طلبوا لكم. دونك جو بونس كو عندكم دابا لا باز. جو vous invite ديروا بوز لا فيديو وتحاولوا تخرجوا هاد لا كيسيون. غادي تستعملوا لا ميم غولاسيون حاولوا تخرجوها و ابخي تشوفوا لا ريبونس. دابا انا ديجا ما عطيتكمش هاد الكيسيون افون صراحه. جو بريفير ان في لا بروشين فوا نعطيكم الكونكور وتحاولوا تخرجوه بوحديتكم وعاد ترسلوا لي لي ريبونس باش نقدر نعرف فين كديروا لي فوت باش نقدر ننصحكم اكثر ونشرح لكم اكثر الى شي بارتي ما شرحتهاش مزيان. دونك حاولت ناسيمي لي فوت اللي غتقدروا ديروا. سي كو غادي تجيو غادي تحطوا 1 ملم هنايا. دابا لانكوني هو لاشال حيت هما عاطينا ان 11 غادي ترجع هي 27.5 و 13.2 غادي ترجع هي 33. دونك شنو اللي عندي لانكوني هو لاشال هو هاد لابارتي هذا. شنو غادي ندير؟ عندي 1 وعندي هنايا في هاد حيت قلنا باللي لاشال فيه 1 سور هاد شي حاجه وها نتوما كتشوفوا كلشي عندنا 1 وخاصنا هاد لانكوني هو هذا. يعني شنو لانكوني هو هاد لابارتي شنو خصني نحط هنايا. دونك غادي ناخذ وحده في هاد الجوج ماشي بجوج بهم. غادي نحط 1 ملم غادي ندير لانكوني و11 ملم. فات اتونسيون عندكم ديروا 27.5 متر حيت حنا كيف ما قلنا خاص فلاشال راه شي حاجه لي بروبورسيونيل. الا هضرت بالمليمتر خاصني في لا رياليتي يكون عندي المليمتر وابخي تقدروا تحولوا للمتر ولا داكشي اللي بغيتو كيف ما ديجا شرحت لكم قبل.
دونك هادي راه سي اون فوت الا حطيتوه بحال هكذا، ما خاصش يكون هنايا المتر. دونك سوا انكم غادي تخليوها بالمليمتر وتحطوا هنايا في بلاصه هاد 27.5 هي 27500 مليمتر، تحولوا كلشي للمليمتر، ولا نحول كلشي للمتر. باغ اكزومبل في بلاصه ما ندير 11 مليمتر غادي ندير 0.011 متر، كتعطيني 27.5 متر. يعني في الورقه عندي 0.011 متر اللي هي 11 مليمتر، كتعطيني في لا رياليتي ولا في الواقع 27.5 متر. وغادي ندير راغل دو 3 عادي. غادي ندير 27.5 فوا 1 ديفيزي بار 0.011 غتعطيني 2500. ولا دو ميم الا درتو هاد لو شيفر 27500 فوا 1 ديفيزي بار 11 غادي تعطيكم حتى هي 2500. دونك في لي دو كا غتكون عندكم لا ريبونس اي جوست. Je pense qu'on va s'arrêter là parce que la vidéo غادي تجي شويه طويله، وغادي نكملو مازال في une autre vidéo لا كوريكسيون ديال هاد لا بارتي. اي جو بونس هاد لا بارتي خصكم تعاودوا تراجعوها، حاولوا تعاودوا دابا جو بونس كو ليدا راه عندكم، حاولوا تخدموا هاد ليكزارسيس عاود بوحديتكم، وتقدروا تلقاو عاود دي ديفيكولتي واخا حنا شرحنا هادشي. سي نورمال حيت جو بونس كو لا بلوبار سي بور لا بروميير فوا كيشوفوا هادشي. ديجا غير داك الخلعه ديال انا ما عمرني قريت هادشي وما فهمتش وشنو هادشي. بون هادشي كامل كيلعب لينا على الدماغ ديالنا وبزاف الحوايج، مي غير حاولوا تعاودوا ليكزارسيس وحاولوا تعاودوا تشوفوا لا كوريكسيون، وان شاء الله يكون خير. وسي جامي كانت عندكم اون كيسيون ولا شي حاجه ما فهمتوهاش مزيان، نيزيتي با مو كونتاكتي سوا بار فيسبوك ولا انستغرام، ولا خليولي دي كومونتير بيان سور غادي نجاوبكم. اي بون كوراج ا تو الموند.